المد الشيعي أيها المسلمون والمؤمنون خطير على هذه الأمة عقديا سياسيا في كل أحوالها. الشيعة أخطبوط وأصبح خطيرا. تدرون أن الشيعة وصلوا طبعا في بلاد الحرمين، تكمنوا في الأحساء، في القطيف، في نجران، في المدينة، وربما تنقلوا بين بعض بلدانها. موجودين في الخليج العربي كله، في الكويت، في البحرين، في الإمارات، في عمان، في قطر، موجودين في اليمن، موجودين حتى في مصر، وموجودين كذلك في أندونيسيا، في الفلبين، في تركيا، في باكستان، في أفغانستان، في البوسنة والهرسك، في حتى الولايات المتحدة في أمريكا، وانتشروا. أقول ولهم أجندة يستطيعون خلالها يروجون كذبا وزورا. انتبهوا من هذا، أنهم الأكثر إحصائية. نعم هم أحيانا الأغلبية في بعض البلدان وأكثرية، لكنهم أقلية في كثير من البلدان وخصوصا في بلادنا، ويحاولون أن يقولوا للعالم في إحصائيات مكذوبة أنهم الأكثر. طبعا بعضهم أيضا، وهذا أيضا من خطورة المد الشيعي، أصبحت لهم قيادات سياسية وزارية في التعليم، في الصحة، في حتى القطاعات العسكرية، أصبح لهم نفوذ في الاقتصاد. أحدهم كان في البحرين يعمل خبازا، وبعد 10 سنوات يصبح معه الجنسية البحرينية، واليوم هو وكيلا على ميناء سلمان، يأخذ تلك البوارج ووكيلا عليها في دخول النفط وغيره. حينما تمددوا هذا التمدد الخطير، اليمن في صعدة، أصبحت أشبه ما تكون بمحافظة، بل هي محافظة شيعية تماما. واليوم نراهم في القطيف، في الأحساء، في المدينة ما يسمون بالنخاولة وغيرهم، وينتشرون أحداث البقيع تثبت لنا أن لديهم مخططا واسعا. قربهم من الكويت عن طريق البصرة التي يشبه ما يكون احتلوها الآن، التي هي حدود العراق مع الكويت، هي كلها شيعية، وهذا له بعد سياسي. وجودهم أيضا في الجزر الثلاث في الإمارات، طبعا ليست لأهمية موقعها ولا لحجمها، لكن لأنها تمر على مضيق هرمز كما تعرفون، وهذا المضيق يدخل معه أكثر من نفط العالم كله، إن لم يكن 88% من نفط العالم يمر عن هذا المضيق. 18% من نفط أو بترول أمريكا يمر عن طريقه، وأكثر من 50% من البترول لأوروبا يمر عن طريقه، وكذلك التي تنقل البترول والنفط من الكويت والسعودية والعراق يمر عن طريق هذا المضيق. فهم لهم امتداد خطير، ويفكرون تفكيرا مدروسا. أصبح لهم اليوم دور نشر ومكتبات كبيرة وضخمة تقوم على مناشطهم. وزعوا كتبا شتموا فيها أهل السنة، يسمون شيخ الإسلام ابن تيمية أجلكم الله ورحمه وأجله وقدس روحه في عليين بأنه شيخ الكلاب أو شيخ الخنازير، ويقول على الإمام محمد بن عبد الوهاب أنه شيخ الكلاب، ويسمون الشيخ ابن باز رحمه الله بأنه أعمى البصر والبصيرة، وقالوا بأنه شيخ الحكام والنفط كما صرحوا في ذلك، لكن الوقت لا يسع حتى نتكلم عن ذلك. كل ذلك لماذا؟ لما يفكرون فيه من تخطيط بعيد. عندهم بعثات وجاءوا إلى اليمن ويأخذون النوابغ من أبناء بعض اليمنى هناك، أعمارهم في الثانويات، يزوجونه ويبتعثونه مع زوجته إلى إيران لمدة 4 سنوات. تتحمل السفارة الإيرانية في اليمن تكلفة ابتعاثهم، ويعودون الطلاب بعد 4 سنوات وقد تعلموا ما في حوزاتهم وما في حسينياتهم وما عندهم من البدع والخزعبلات، بل ويحملون الكره للسنة وأهلها في كل مكان. أبناء المسلمين المبتعثين في كثير من البلدان يلاحقونهم
ويعرضون عليهم الأموال، وأحيانا أجلكم الله يعرضون عليهم الزنا الصريح، أو ربما بطنوه بزواج ونكاح المتعة كما يسمونه، ثم يدسون السم في العسل ويحاولون أن يجعلوا أولئك المسلمون يدخلون في باطلهم وفي تشيعهم. وكل كلمة والله أقولها الآن عندي عليها مستند ودليل من قولهم، لكنني أختصر لضيق الوقت. يطالبون في مصر اليوم إلى يومنا هذا، القضية قائمة في المحاكم الدولية، يطالب محمد الدريني الأزهر، ورفع عليهم قضية أن الأزهر ليس ملكا لأهل السنة، إنما ملكا للشيعة، على اعتبار أن الذي أسس الأزهر أسس في الدولة الفاطمية العبيدية الشيعية في ذلك الوقت. والقضية ما زالت قائمة إلى يومنا هذا، وغيرها مما يدل على انتشار هذه الفئة التي تحارب الله وتحارب رسوله صلى الله عليه وآله وسلم.